السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نصاوبو اون سوب شينواز كتجي رائعة وسهلة في التحضير وكتهرسوا بها في رمضان. تبدلوا الحريرة شي شوية والعصوب ديال الخضرة وداكشي. بسم الله. اول حاجة المقادير. عندي هنا بصلة موين مقطعة رقيقة، عندي ورقه سيدنا موسى، عندي كالامار، ماشي بالضبط، المهم الكونتيتي ديال الكالامار شحال ما بغيتو وهي الكروفيت. عندي كالامار، عندي كروفيت، تقدروا ديروا غير شي شويه ماشي بزاف، المهم انا متوفر عندي هادشي غادي نديرو. عندي شامبينيون فري، من الاحسن واللي ما متوفرش عنده شامبينيون فري يدير ديال الكونسيرف ديال البواط. عندي بصله، عندي خيزوه وحده محكوكه بحال هكا كيف كتشوفوا، ولا تقطعوها دي مورسو صغارين. المهم انا كنفضلها تكون هكا محكوكه. عندي الثومه، واحد 3 دروس ديال الثومه، عندي قزبر ومعنوس، عندي الملحه، غنحتاج واحد نص معلقه الملحه، وعندي البزار، عندي لاصوص صويا الصوجا، عندي الشعريه شينواز حتى هي، هذه ديال الروز كتعجبني على الاخرى. وعندي من الاحسن ديروا شويه ديال الشعريه، هانتوما راه فيها نورمالمون جوج بحال هكا، انا غادي ندير غير وحده. وعندي زيت بلديه. اوكي، على بركه الله. اول حاجه غادي نديرو، غادي ندير البصله تقلى مزيان فوق العافيه، تهبط هي وشويه ديال الملحه والثومه، ومن بعد ديك الساعه غادي نوريكم الاضافات بشويه بشويه. بقاو معايا. المهم البصله ديما على نار مهيله، مع شويه ديال الزيت، غير قطعه ديال الزيت بلديه وشويه ديال الملحه، باش الملحه كتخلي البصله تطلق الماء ديالها. صافي غادي نسد عليها ونخليها تهبط مزيان البصله. فوالا البصله هاي هبطات كتحمر، درت معاها الثومه فاش بيضت شي شويه، الثومه باش تحمر معاها. دابا غادي نضيفو شامبينيون. غنضيفو ورقه سيدنا موسى مع الشامبينيون، نخليوه شويه يهبط. نغطي عليه واحد شويه يهبط. بالنسبه للملحه انا درت شويه مع البصله، وانتم عارفين كروفيت وكالامار كيكونوا مالحين ديجا، الحوت اون جينيرال، يعني بالنسبه للملحه اللي ما كيعرفش القياسات الملحه مزيان يخليها حتى الاخر ويزيد في الاخر. المهم يدير واحد نص معلقه صغيره في الاول مع هما كيطيبوا، ومن بعد ديك الساعه ويذوق اصلا، حيت غنزيدوا لاصوص صويا حتى هي كتكون مالحه ما نساوش، دونك ما تغامروش بالملحه. والشامبينيون ديالي شي شويه. فوالا دابا غادي نضيف الكالامار، هو اللي كياخذ معنا شويه الوقت. تقدروا تضيفوا حتى الدجاج، صدر ديال الدجاج حتى هو في الاول كيجي رائع حتى هو معاها. كاينه وصفه اخرى كيكون فيها صدر ديال الدجاج. سهله جدا، كتوجد دغيا، ما غاديش تاخذ معكم بزاف الوقت. تقدروا توجدوها حتى لاخر ساعه في النهار قبل الاذان باش
ما كتاخذش زعما الوقت بزاف باش تطيب. غنزيد على الكالامار دابا واحد شويه حتى باش يدفى الطياب، عاد غادي نرمي عليه الكروفيت. بالنسبه لهاد الوصفه كتجي معاها حتى كيخصها حتى البورو، البصله خضاريه، هذا كتجي زوينه فيها. بالحق انا ما متوفراش عندي دابا مع الكونفينمون، ما يمكنش نخرج نجيبها، دونك الانسان ديما ما يربطش راسو باي حاجه الا ما كانتش ما نديرش صافي. هكا راه كتجي زوينه ان شاء الله، غتجي رائعه. هانتوما كالامار بيض بدا كيدخل الطياب، بدا كيطلق الماء ديالو. دابا غادي نضيف الكروفيت. مع الكروفيت غادي نضيف بزار واحد بحال هكا، راس معلقه ديال البزار. انا عندي شويه بزار حار. وغادي نضيف، حيتاش في الاول درت الملحه غير شويه، درت فريمون راس معلقه تقريبا بحال هكا الملحه. غادي نزيد واحد راس معلقه. الكروفيت دغيا كيدخلوا الطياب. المهم هادشي كله على نار ما تكونش العافيه، ما تعليوش العافيه بزاف، نار تكون شويه مهيله، ما مهيله، المهم متوسطه وصافي. فوالا دابا نضيف صبور معنوس موجده ديجا الماء سخون باش غادي نمرق. صافي هانتوما الكروفيت غير كيبدا يبيض، يبدا يدخل الطياب صافي. كنضيفو دابا خيزو. غادي نغلق واحد شويه، واحد 3 دقائق بحال هكاك، وغادي نضيف الماء ونرجع معكم. فوالا خليتهم يتقلاو شي شويه باش خيزو يدخلوا شويه ديال الطياب. دابا غادي نضيف الماء كيف قلت لكم ديجا طايب. غنغطي به هذا الشيء من نص تقريبا، حيتاش باقي غادي نضيف الشعريه، والشعريه غادي تشرب شي شويه الماء. واصلا كيف كتعرفوا لا سوب كيخصها تجي شويه نيها. غنضيف واحد شويه زيت البلديه، 8 معالق كبيره. صافي وغادي نغلق دابا، وغادي نخلي هذا الشيء طيب. تيبان ليا خيزو صافي طاب، وهذا والكالامار يرطب مزيان صافي. ونضيف الشعريه ديك الساعه وغادي نطفي. بقاو معايا باش نوريكم في الاخر كيف كتجي. فوالا كيف كتشوفوا هانتوما هادشي طاب، كيدخلوا الطياب. دابا غادي نحط الشعريه اللي بغى مادام غادي تطيب اصلا في الماء، مبغيتش كنبغيش نرقدها في الماء طايب صافي. كنحطها هكا وحتى الاخر عاد كنقطعها بالمقص. فاش غادي تطيب دابا تطلق غادي نقطعها بالمقص تمانيت. بالنسبه لاصوص الصويا غنضيف واحد 8 معالق صغيره صافي. دابا تقريبا واجده، خاص غير
الشعريه تسلق مزيان وصافي. واللي كيبغيها ثقيله يخليها هكا، اللي كيبغيها خفيفه يزيد فيها الماء، شويه ديال الماء طايب. نغطيها دابا شي شويه باش الشعريه تنفخ ونرجع معكم. واخيرا انا طفيت دابا على لاصوب ديالي، جات غزاله رائعه. هانتوما بالنسبه للشعريه انا قطعتها بالمقص لداخل هكا بحال هكا كديروا وهي فاش كتنفخ. انا قطعتها دابا دي مورسو صغار صافي. حيدوا منها، ما تنساوش تحيدوا منها ورقه سيدنا موسى قبل ما تبغيو تقدموها، وتقدروا ترافقوها مع دينام، تقدروا ترافقوها المهم معايش ما بغيتو. اليوم انا غنرافقها مع قطيبات ديال لالوت الحوت ان شاء الله، ونوريكم الشكل النهائي كيفاش غتجي. وشكرا بزاف، كنتمنى تجربوها وتردوا عليا. الى اللقاء، باي باي.